السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا، وكل عام وانتم بخير بمناسبه رمضان. وطبعا كلنا في رمضان بنحب نشغل قران او نسمع التواشيح في الراديو. لو انت ست بيت وشغاله في المطبخ وبتحبي تشغلي جنبك النشره او حاجه زي كده، او تسمعي حاجه بسيطه، النهارده ان شاء الله معانا نوعين من الراديوهات. معانا نوع فيه حركات بقى وفلاشه والكلام ده كله وشاحن والحاجات دي كلها، ونوع تاني اللي هو بتاع زمان اللي بيتحط في فيشه دوت ويشتغل بس مفهوش اي افكار. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن الاسعار، عن اماكن الشراء، عن كل حاجه. تابعنا للنهايه، ولو انت اول مره بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناه. بنتكلم في مواضيع كتيره جدا، ويلا بينا نبدا الحلقه بتاعتنا دلوقتي. زي ما احنا شايفين، زي ما قلنا برضو لو عايز بقى حاجة فيها امكانيات، ده في طبعا امكانيات فلاشة، في تحط كارت ميموري، توصله طبعا على شواحن الكلام ده كله. وعلى فكرة صوته ما شاء الله عالي جدا جدا، انا ما متخيلش ان صوته يكون بالعلو ده. في طبعا في ناس بتهتم بالحتة بتاعة الإشارة والموجة والكلام ده كله. برضو عايز تقفله خالص، عايز الفوليوم الكلام ده كله، برضو كل حاجة هتلاقيها موجودة. شكله شيك، وشكله كده عامل زي الصب. هو فعلا صب لانه زي ما قلنا بصوا كده من الجنب في ليد كمان، يعني لو بالليل النور قطع ولا حاجة ممكن تشغل الليد. اهو زي ما انتم شايفين ليد كمان قوي، يعني مش ليد خفيف، ليد قوي جدا. عايز تحط فلاشة اهو، في تحت مكان للفلاشة، وفي مكان للميموري كارد، وفي مكان كمان ان انت هتشغل. ممكن لو بصوا الصورة السولار بانل اللي تحت دي، اللي هو لو عندك حاجة تشحن بالطاقة الشمسية شغال، عايز تشحنه بالكهرباء العادية شغال، ما بياخدش وقت كبير في الشحن. وكمان ليه من ورا ده السولار بانل اللي بقول عليها، ان انت ممكن تشحنه بالطاقة الشمسية. فمن الأنواع الجيدة جدا وموفرة، وسعره في السوق من 350 لحد 500 جنيه. لو لفيت عليه وسألت شوية هتلاقي الأسعار دي. طبعا عايز شغله ببطاريات ماشي، مفيش أي مشاكل، بس اشتغل بالبطاريات الحجم الكبيرة اللي احنا كنا بنقول عليها تورش زمان تقريبا أو حاجة زي كده. ليه برضو اريال، وليه يد يتشال منها. الاريال برضو لو عايز تجيب الموجات البعيدة والكلام ده كله، برضو من الحاجات. يعني أنا بصراحة لما شفته ما كنتش مصدق سعره. على فكرة يعتبر معقول جدا، بس لف شوية يعني مش بسهولة هتلاقيه. طبعا هنا هو فوق بيقلب على كل الموجات، بيقلب على اليو اس بي، بيقلب على فيه طبعا الاف ام وفي الاي ام، تقدر تقلب على كل الموجات. وطبعا هنا لو حطيت له فلاشة ولا حاجة تقدر ان انت تقلب ما بين الاغاني. وشكله زي ما قلنا ستايل وشيك وحركات لو انت بتحب الحكايه دي. النوع التاني بقى معانا النوع القديم جدا بتاعنا، اللي ابو فيشه ما فيهوش اي افكار، بس برضو طبعا سعره هيختلف شويه. سعره هتلاقيه اقل من ده شويه. تعالوا كده نعمل له انبوكسنج ونفتح الصندوق ونتفرج على الراديو نفسه. على فكره هتلاقيه منتشر في حتت كتيره جدا، 90% من الناس بتبيعه، يعني كل الناس بتبيعه. زي ما انتم شايفين شكله بسيط، ما فيهوش اي افكار، وعلى فكره صوته عالي جدا، وفي الموسيقى كمان صوته حلو قوي. طبعا زي ما قلنا بتشغله ده الفيشة بتاعته بتلاقيها جوه مكان البطاريات. عايزه ببطاريات ماشي، عايزه بفيشة ماشي. معاه طبعا نفس الفكرة بتاعة اللي هو الاريال اللي ليه دوت. بس ما فيهوش افكار بقى ده. وطبعا ليه يد جلد كده شيك، شكلها لذيذ جدا، وهو صغنون كده. يعني ممكن تحطه لو حد واحدة ست بيت مثلا ممكن تحطه في المطبخ جنبها. لو انت مثلا قاعد بالليل كده عايز تشرب كوبايه شاي وتسمع حاجه لذيذه كده. وعلى فكره في الموجات بتاعته اكتر شويه من التاني، في مثلا حوالي 4 أو 5 موجات. وطبعا تقدر في المؤشر بتاعه، ده شيء مهم جدا. يعني وانا بشتري الحاجه تلاقي ايه، واحد يقول لك على فكره ده من غير مؤشر، لا ده بمؤشر. فبتلاقي الناس بتتكلم على موضوع المؤشر ده على انه حاجه مهمه، مش عارف، بس انا يعني لما فصلت فيه بصراحه ده هتلاقيه في كل حته بيتكلم في 350 320. لما لو لفيت شويه هتجيبه اقل من كده. يعني انا جايبه يعني بالصراحه ب 300 جنيه بالظبط. لفيت شويه واقول لكم بقى اماكن البيع فين. لو انتوا عارفين اول الازهر، اول الازهر في القاهره، طبعا احنا بنتكلم على القاهره. اول الازهر هتلاقي في مكان متخصص بس، شارع اسمه شارع
مرجان وشارع العطار. دول الاتنين دول، ده واحد بتاع دشوش وده واحد بتاع موبايلات، يعني شارع العطار بتاع موبايلات وشارع مرجان بتاع الدش وكل ما يتعلق بالدش. هتلاقيهم برضو بيبيعوا نفس المواضيع دي، وهتلاقي عندهم كل الادوات بتاعة الاصوات، سواء مايكات، سواء الحاجات اللي هي بتاعة الصوت اللي هي الميكسرات والكلام ده كله. هتلاقي عندهم تنوع مهول، وهتلاقيه بأرخص سعر هناك في المكان ده. زي ما قلت لكم كده اهو، هتلاقوا الاتنين دول بأرخص سعر موجود، وأرخص سعر ممكن تدوروا عليهم، ممكن تفصلوا، بس طبعا مش فصل فظيع يعني. ممكن تلاقوا كل ده هناك في الشارع اللي بقول لكم عليه في اول الازهر. هتركب اي حاجه من رمسيس او هتركب اي حاجه من، يعني لو شوف انت مكانك فين وتقول له عايز انزل عند اول الازهر، عند الشارع اللي بيبيعوا فيه اللي هي المنتجات بتاعة الصوتيات والكلام ده كله. هتلاقي الناس كلها عارفاه، هو مشهور جدا طبعا، من الأماكن المشهورة جدا في مصر. ويا رب تكون الحلقة عجبتكم، حلقة سريعة كده في رمضان. ما تنسوناش باللايك والشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.